أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. من كل عقلك رايح تصلي ولا؟ شو نسيت انه الاختبار النهائي بكره؟ انت بحاجة لكل درجة عشان يقبلوك بالكلية. لاحق تصلي، معذور، خلص الفصل الرابع وبعدين روح صلي يا اخي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لك عم تجنني، معقول رايح تصلي هلا؟ لساته مقدم. تكون حابب تفتح الجامع، استفيد من الوقت وادرس لك مسألتين بفيدوك بكره. أعوذ بالله. كيف تركتني روح للصلاة؟ لك معقول ما قدرت تستلم هذا الاختبار؟ لك هذا مجنني، متوكل على ربه 100%، ماني قدران عليه، خايف يهديني. يا عيني عليك، لك روح الهوا بسرعة، بس نجري للصلاة، ذكروا بحلول المسائل الصعبة، يلا بسرعة. بهدلني ولد آدم بالصلاة، بهدلني.